مين بقى اغنى مننا بقى؟ ده احنا بنستحمى بالفلوس. ده احنا كل الشقه بتاعتنا مليانه فلوس. ايه يا كوكي في ايه؟ انا مش عندي نظاره. مش عندك نظاره؟ ازاي نبقى بنستحمى بالفلوس واغنيه كده ودولارات وما عندكيش نظاره؟ هات النظاره دلوقتي. هلا خد النظاره اهي. نظاره اهي. ولا دي ولا بابا مش معنى هي شكلك وانا لا. هي شكلي وانا لا ليه؟ عشان بابا بيحبني اكتر منك. انتوا ميسي. ايه؟ انتوا ميسي صح؟ احنا ميسي؟ اه. لا ده مش ميسي ده. ده كريستيانو رونالدو. ايه؟ رونالدو. اسمه ايه؟ كريستيانو فارتو. فارتو؟ لا انتوا فارتو من هنا انتوا الاثنين بقى عشان هتعمل. هاتشي كويا. ايه؟ هاتشي كويا. ايه ده بتقول ايه دي؟ انا هترجم لك. استنى. قولي قولي تاني كده. هاتشي كيا. انها تقول لك ان هي تحب تغني يا لولو يا لولو. تحب تغني؟ انت بتغني؟ اه. طب وريني كده. يا لولو يا لولو في لولو في لولو. يا لولو يا لولو في لولو. اه خلاص. وي وي وي. اه في ايه؟ جوزي الحليلي. جوزو الحليلي؟ ستوب. ده سلالي دي. ستوب بتاع ستوب. باه باه ما في لولو. باه باه باه. يا بابا والله احنا نحط شعرنا في ايه؟ احط ايه على شعرنا؟ اه احنا بنحط اغلى شامبو في العالم. انت بتحط صابون سايل. صابون ايه؟ سايل. لا احنا بنحط صابون سايل يا كوكي؟ لا بنحط اغلى اغلى شامبو. عارفه الشامبو؟ كنت بتحطه ايه؟ ايه كنا بنحط شامبو اللي هو الامريكاني ده اللي هو عليه ورد احمر ده عارفاه؟ ورد احمر. اه قصدك سبيركل؟ ايه سبيركل؟ سبيركل. هو سبيركل الغالي ده. ايه الشكل ده؟ بطاطسايه. ايه ده؟ ايه حبوب بص هجيبها عامله ازاي؟ يا لهوي يا حول الله. ورينا كده انت. ايه ده وعندها دق؟ من الشاشه وعندها دق. يا لهوي. ايه ده جميلة جميلة قمر. بدي يا كوكي ما تفرحش قوي. ايه ده ده عندي.